السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حدثت لي مشكلة وهي تقطيع في المحرك، أن المحرك لا يشتغل بصورة سليمة. أول ما فعلته هو إخراج الشمعات وملاحظتها، فوجدتها جيدة، واستعملت الشمعات ل 6000 كيلومتر أو 7000 كيلومتر فقط. غيرت خيوط الشمعات بخيوط جديدة، وما زال التقطيع في المحرك، ما زال نفس المشكل. فحصت السيارة بجهاز سكانير، فلاحظت وجود ميس فاير. كما قلت سابقا، ميس فاير معناها احتراق غير جيد. هناك غرف لا يحدث فيها احتراق. وفي الأخير وجدت أن المشكل بسيط جدا. المشكل يكمن هنا في هذا المكان. هذا هو مكان فلتر الهواء. هذا فلتر الهواء القديم. لاحظ معي، هذه الجهة بيضاء وهذه الجهة سوداء. فلتر الهواء هنا متسخ جدا، متسخ بالغبار، ولا يدخل الهواء بصورة سليمة، مع أني استعملت لي 12000 كيلومتر فقط. 12000 كيلومتر، من المفروض هو يغير كل 15000 كيلومتر. فاشتريت واحد جديد. اشتريت واحد جديد مباشرة بعد وضع الفلتر الجديد. تحسن المحرك تحسنا كبيرا، والتقطيع الذي كان في المحرك ذهب مباشرة، اختفى. الآن نذهب إلى كتيب الاستعمال لنلاحظ متى نغير فلتر الهواء ومتى ننظفه. هناك تنظيف وهناك تغيير. كما قلت، المشكل بسيط جدا لكنه مهم، ولهذا أنصحكم بتغيير فلتر الهواء كل 15000 كيلومتر، وتنظيفه كل 5000 كيلومتر. ننتقل إلى هذا كتيب استعمال سيارة شيري كيو كيو، أو ما يعرف بدليل المالك لسيارة كيو كيو. نذهب إلى صفحة 194. هذه صفحة 194. هذا هو منقي الهواء أو فلتر الهواء. الفترة الدورية للصيانة: التبديل كل 15000 كيلومتر أو كل نصف سنة. التنظيف وهو الذي اقترحته عليكم. التنظيف كل 5000 كيلومتر أو كل 3 أشهر. التنظيف يكون بالهواء المضغوط، تنظفه من الأتربة. انغلاق فلتر الهواء يسبب كتمة في المحرك، أو نقص عزم، أو تقطيع. السبب بسيط لكنه يسبب كوارث في السيارة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.